السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم، سوف نوضح فيه المستجدات المهمة المتعلقة بلم الشمل العائلي إلى أمريكا، وبالطبع سوف نوضح أسباب رفض فيزا لم الشمل لكم. وفي حالة أنه استفدتم من البرنامج فلا بأس أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن للتأكيد، أسباب رفض فيزا لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية هي مختلفة، ولازم أن نعرف بأنه الرفض له أسبابه، وإن اتضحت هذه الأسباب فلا نقاش عليها يوم الموعد والمقابلة. بالطبع هناك أنواع فيزا لم شمل هي مختلفة، من ضمنها الزوج، الزوجة، الأبناء سواء فوق من 21 سنة أو تحت من 21 سنة، سواء يعني متزوجين أو غير متزوجين، كذلك لم شمل الوالدين والإخوة. هذه هي الفئات المعنية بلم الشمل إلى أمريكا. إذن هذه الفئات بالطبع تظل مختلفة، نقدم لها داخل الولايات المتحدة. بالطبع هنا نؤكد على الشروط والمؤهلات التي لازم أن تتوفر في المهاجر إذا أراد أن يقدم مثلا لزوجته أو لأهله. بالطبع هناك إجراءات تمر بها أو يمر بها تقديم الملف أو الطلب بأمريكا، وسوف أوضح لكم هذا. بالنسبة لتقديم الطلب بالولايات المتحدة يمر بمراحل، وهذه المراحل والخطوات سبق أنه وضحنا لكم عبر القناة. ممكن أنه تقوم بالعودة إلى هذه البرامج لكي تستفيدوا أكثر وأكثر. وبالمختصر لمن يريد معرفة المراحل والخطوات التي ممكن أننا نشتغل عليها لتقديم لم شمل للعائلة داخل أمريكا، هي كالتالي. هناك مرحلة أولى، وهذه المرحلة تتم لدى مركز الهجرة والمواطنة USS. بالطبع نقدم له الملف في المرحلة الأولى. عندما نتوصل بالموافقة ينتقل الملف من المرحلة الأولى إلى المرحلة الثانية، والمسماة بأمباسي أي ناشونال فيزا سنتر، لكي يدرس الملف بشكل نهائي. ثم عند النهاية من الإجراءات في المرحلة الثانية بأمريكا إن شاء الله ممكن أن الأمور تمر بخير لإرسال الملف إلى المرحلة الفاصلة والحاسمة والمهمة، وهي السفارة الأمريكية أو القنصلية الأمريكية خارج الولايات المتحدة الأمريكية. إذا مرحلتان بالولايات المتحدة يتم فيها التقديم ودراسة الملف بشكل نهائي. عندما يوافق عليه يتم إرساله إلى السفارة الأمريكية، هذا لأجل استقبال يعني المعنيين بالأمر يوم الموعد والمقابلة بالتاريخ المحدد للشخص المعني بالمقابلة أو المعني بالأمر أو المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سواء زوجة أو زوج أو أبناء أو والدين أو إخوة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا عندما يتم استدعاء المعنيين بالأمر، وقد ذكرنا لكم الفئات المختلفة، بالطبع سوف نجد اختلاف في المستندات المقدمة في الملف يوم المقابلة. وهنا نؤكد بأن الوثائق أو المستندات أغلبيتها هي المطلوبة لكل فئة من أنواع لم الشمل العائلي، ولكن الظروف الاجتماعية سوف نجدها مختلفة إلى غير ذلك، وسوف نوضح لكم هذا لكي تتضح لكم الصورة أكثر وأكثر. ممكن أنه مثلا، هذا كمثال، زوج قدم لزوجته على لم الشمل، ولم يسبق لهذه الزوجة أنها كانت متزوجة. بالطبع هذه الزوجة سوف تدلي يوم الموعد والمقابلة بعقد زواجها من الزوج الذي هو بالولايات المتحدة الأمريكية فقط مع المستندات الأخرى المطلوبة. وننتقل إلى مثال آخر،
مختلف. زوج مثلا قدم لزوجته على لم الشمل، وسبق لزوجته أو زوجها كان متزوجا، وتم الانفصال أي الطلاق من الزوج السابق أو الزوجة السابقة. بالطبع الزوجة يوم الموعد والمقابلة سوف تقدم عقد الطلاق مع عقد الزواج، وفي حالة الزوج مطلق ممكن أنه كذلك يدلي بعقد الطلاق أو عقد الزواج معا. هذا كمثال فقط. واللائحة المتعلقة بالمستندات التي يرفقها المعنيون بالمقابلة بالسفارة الأمريكية هي عديدة من ملف إلى ملف آخر. وبالطبع أكدنا بأن الوثائق السارية المفعول والاشتغال عليها هو يظل روتيني من طرف السفارة الأمريكية ولدى دوائر الهجرة بأمريكا. بالطبع هذه الوثائق المطلوبة تظل ثابتة معترف بها ومحتم على كل من هو مقدم على كل فئة من أنواع فيزا للم شمل عائلته أن يحضر المطلوب منه. هذا إذا أراد الحصول على الفيزا بنجاح بدون رفض. وننتقل إلى كل من هو متخوف من رفض الفيزا له يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية. نؤكد في حالة أنه الملف ليس به أشياء غير مقبولة ومسببة لرفض الفيزا، إن شاء الله ممكن للمعني بالأمر يوم المقابلة يتحصل على الفيزا في أحسن الظروف والأحوال. ونؤكد على هذا مضمون ومؤكد الحصول على الفيزا في كل الملفات المتعلقة بالفئات المذكورة للم الشمل. أما في حالة أنه وجد الملف به مشاكل ومسببات غير مقبولة يعني تسبب الرفض، ونؤكد بأنه المعني بالمقابلة ترفض له الفيزا، لأنه كما ذكرنا لكم قبل قليل القانون هو واضح يحكم على الكل. أي قانون الهجرة الأمريكي يشتغل على فصول وبنود مهمة. بالطبع هي سارية المفعول يشتغل عليها موظفو السفارة الأمريكية، وبالتأكيد لا يمكنهم أن يتجاوزوا الحدود. وبالطبع هم يمنحوا الفيزا لمن يستحق، وبالطبع الذي لا يستحق الفيزا ترفض له بدون نقاش. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة. وكما ذكرنا لكم هذا القانون يشتغل عليه يوم الموعد والمقابلة عند مقابلة المعني بالأمر. بالطبع ضابط الهجرة إن وجد مسببات هي التي تسبب الرفض سوف ترفض الفيزا لا محال بدون نقاش. وإن شاء الله سوف أوضح لكم الأسباب التي تسبب رفض الفيزا لفئات لم الشمل العائلي المختلفة، ولا يمكن مناقشتها في حالة الرفض من طرف المعني بالمقابلة، لأنه ليس هناك من ظلم، أي أنه في حالة لا تستحق الفيزا فهناك سبب قائم هو محظور غير مرغوب فيه. بالطبع يستدعي من ضابط الهجرة يرفض لكم الفيزا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وضعوا في الحسبان بأنه الملف عندما يدرس بشكل نهائي بالولايات المتحدة وتستقبله السفارة أو القنصلية الأمريكية خارج الولايات المتحدة، بالطبع ترسل رسالة الموعد والمقابلة إلى المعنيين بالأمر، وهناك إجراء استباقي لازم الاشتغال عليه يعني بضوابط يتعلق بطلب المستندات المطلوبة التي تطلب من المعني بالأمر، ولازم ترجمة يعني الوثائق قبل المقابلة، وكذلك لازم أخذ موعد مع الطبيب لأجل الفحص الطبي. وهذا مطلوب لكل من هو مهاجر أو مقدم على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن بالنسبة لهذه الإجراءات تظل استباقية ما بعد التوصل برسالة الموعد والمقابلة وما قبل يعني المقابلة بالسفارة الأمريكية. أتمنى أن تتفهموا هذه النقاط. إذن بعدما وضحنا لكم نقاط مهمة عن المراحل التي تدخل في صلب التقديم على طلب لم شمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ننتقل إلى مسببات أو الأسباب التي ممكن أنها تشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا يوم الموعد والمقابلة. وهنا نؤكد
على جميع مختلف فئات الشمل العائلي. ننتقل إلى النقاط المهمة التي يطرح فيها التساؤل: المسببات أو الأسباب التي تشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا يوم الموعد والمقابلة. هنا نبدأ بالمشكل المتعلق بالسوابق العدلية أو الجنائية التي تتعلق بالمعني بالمقابلة، لأنه هذه الشهادة، سواء حسن السيرة والسلوك والسجل العدلي، بالطبع يطلبها المعني بالأمر من المحكمة والشرطة في بلده الأم. في حالة وجد مشكل متضح في هذه الوثائق المطلوبة، بالطبع سوف ترفض للمعني بالأمر الفيزا. وبالطبع هنا نؤكد على الخروقات القانونية، سواء في بلدكم الأم أو في بلد آخر، مثلا اقتراف جرم، مثلا اقتراف قانون هجرة سابقا، إلى غير ذلك. هذا يسبب الرفض لمن يعنيه أو يعنيه الأمر يوم المقابلة. إذن هذا من بين الأسباب التي تشكل رفض فيزا لم شمل عائلي إلى أمريكا. ننتقل إلى المشكل الثاني الذي كذلك يشكل سبب في عدم الحصول على فيزا لم شمل عائلي، والذي يتعلق بالحالة الصحية التي تعنى بالمعني بالمقابلة. إذن هنا نؤكد بأن كل من هو سوف يهاجر إلى الولايات المتحدة بالطبع يطلب منه ملف طبي، وبالطبع الفحص الطبي يقوم به كل معني بالأمر لدى الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية. في حالة وجد بأنه هذا الشخص المعني بالمقابلة حامل لمرض ممنوع من الدخول إلى الولايات المتحدة، هنا سوف ترفض له الفيزا، لأن هناك أمراض ممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة. وبالطبع الملف بشهادة الطبيب المعتمد سوف يوضح لضابط الهجرة يوم المقابلة بأن هذا الشخص هو مثلا حامل لأمراض ممنوعة أو مرض ممنوع من الدخول إلى أمريكا. هنا بدون نقاش سوف ترفض له الفيزا. أتمنى أن تكون كذلك نقطة مهمة، لأن الملف الطبي يعتبر من المستندات المهمة التي ممكن أنها تخول لنا الحصول على الفيزا بنجاح، ممكن أنها لا تخول لنا الحصول على الفيزا بنجاح. وللتأكيد بالطبع وضحنا في حالة أنه المعني بالأمر حامل لمرض من ضمن الأمراض المجدولة لدى وزارة الخارجية الأمريكية، وهو غير مقبول وممنوع من الدخول إلى أمريكا. بالطبع هذا المرض هو سبب كافي سوف يستدعي من ضابط الهجرة رفض الفيزا للمعني بالأمر. أتمنى كذلك أن تكون هذه النقاط واضحة. ننتقل إلى سبب آخر كذلك يشكل مشكل في عدم الحصول على فيزا لم شمل عائلي إلى أمريكا. هنا نؤكد: في حالة اتضحت شكوك بأن المستندات أو الوثائق بها تزوير وتدليس في البيانات والمعلومات الخاصة، هنا بالطبع ضابط الهجرة سوف يرفض لكم الفيزا، أي أنه لن تمنح لكم الفيزا. ننتقل إلى سبب آخر كذلك ممكن أن يشكل مشكل في عدم الحصول على فيزا لم شمل عائلي إلى أمريكا. إذا اتضح بأنه علاقة الشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة، أي علاقته مع الشخص المقدم له تطرح فيها الشكوك وتبين بأنها تحمل إثباتات كاذبة، فهذا ممكن كذلك ترفض له الفيزا بهذا السبب. مثلا زوجة قدمت لزوجها وتبين بأن العلاقة التي بينهما هي علاقة خطوبة أو زواج للمصلحة فقط. للتوضيح أكثر، أي أن هذه العلاقة تبين أنها غير صادقة فقط لأجل الهجرة إلى الولايات المتحدة. بالطبع هنا سوف ترفض الفيزا. واللائحة هنا نؤكد عليها هي طويلة، والملفات هي مختلفة ما بين الشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة وعلاقته مع الشخص الذي هو قدم له بالولايات المتحدة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ننتقل كذلك إلى سبب آخر ممكن أنه يشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا. في حالة أنه هناك نقص في المستندات ولا يمكن للمعني بالأمر أن يحضرها، فهذا ترفض له الفيزا، أي أنه لا يتوفر
على هذه الوثيقة التي ضروري وهي مطلوبة منه. بالطبع هذا سوف يستدعي من ضابط الهجرة أنه لن يمنح له التأشيرة يوم الموعد والمقابلة. وللتأكيد ذكرنا لكم الأسباب التي تسبب الرفض يوم المقابلة، وبالطبع هناك بعض الأسباب الأخرى كذلك تسبب رفض الفيزا، وهي داخلة في صلب لائحة مسببات رفض الفيزا لفئات لم الشمل العائلي يوم الموعد والمقابلة. وللخلاصة، ليس كل من هو مثلا قبل ملفه بشكل نهائي بالولايات المتحدة الأمريكية سوف يتحصل على الفيزا 100%، بل هناك نقطة فاصلة وحاسمة وهي الإجراءات الأخيرة وبالسفارة الأمريكية. وبالطبع نؤكد على الموعد والمقابلة، وبالطبع يعني مقابلة الشخص المعني بالأمر عندما سوف يدلي بملفه. ذكرنا لكم المسببات، وبالطبع المستندات تظل مهمة. الملف الطبي يظل كذلك هو مطلوب ومهم من بين المستندات المهمة، والشخص بنفسه أي المعني بالمقابلة، هل ممكن ملفه يقنع ضابط الهجرة يوم الموعد والمقابلة؟ هناك أسئلة تطرح على المعني بالأمر وننظر إلى الأجوبة، هل هي صادقة أم هي كاذبة؟ كذلك ننظر إلى الملف الطبي، هل هو سليم من الأمراض الممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. في حالة أنه وجد الخلل والمسببات يعني الواضحة الغير المقبولة، هنا ضابط الهجرة سوف يرفض الفيزا للمعني بلم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أما في حالة أنه الملف والحمد لله على ما يرام مكتمل، ليس هناك من عوائق بالملف، والملف الطبي والحمد لله ليس به مشكل، فالتأشيرة ممكن الحصول عليها بنجاح بدون مشكل. ونتمنى لكم جميعا التوفيق، ونتمنى لكم أن تتم إجراءات مقابلتكم إن شاء الله بالسفارة الأمريكية في أحسن الظروف والأحوال. أنا ذكرت لكم المسببات، وممكن أن تلتفتوا لها وتنظروا إلى ما هو يعني مطلوب منكم، ولكي تعرفوا ما لكم وما عليكم مستقبلا قبل يعني المقابلة بالسفارة الأمريكية، ولكي تتجنبوا يعني المشاكل أو الأسباب التي تشكل عليكم مشكل في عدم الحصول على الفيزا. نتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحنا لكم واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.